يا ابني ايه ده؟ ايه الكائن اللي ماشي وسط الميه عادي ده؟ نعد 10 ياردة هتشوط؟ ايه ده؟ ايوه كلمنا، السفاره حلوه، كلمنا. ده في الميه ازاي ده؟ بس سيب لي انا الكائنات دي، انا بعرف اتعامل معاها. ايه ده يا عم؟ هنعمل معاه ايه؟ بس تعالى ننزل له، تعالى ننزل له قبل ما يحسب وقت ضايع ونقعد بقى نطول. هنزل لك انا افهمك، تعالى. يا سبحان الله، في سلم بينزل على البحر اهو. صدف بنت لذينه هنا، انا جاي لك اهو. انت بتسوقني؟ كل يا ابن المركب ده على جنب يا ابني. كل يالا المركب ده على جنب يالا. ما هي مركونه، هي هتمشي لوحديها، ما احنا نزلنا. كل يالا المركب ده على جنب يالا انت وهو يا. ايوه هي مركونه. هحبسكوا وعهد الله احبسكوا. ايه ده؟ انا بتكلم اهو، هحبسك انت وهو. ايوه انت عايز ايه يعني؟ مش فاهم. ايوه هحبسكوا. بس هو ناسي الكلام، مسك هحبسكوا والله ناسي. مش من اولها. صفر، الحق نفسك. عايز ايه مننا؟ ركز. انا من مباحث المايه يالا. ايوه موقفنا يعني مباحث ميه، انا مش فاهم عايز ايه. انا من مباحث المايه. خلاص فوت انت. ما لا خلاص، انساها نقولها في حته تانية. هي كانت ايه؟ مش مهم. لا ما انت ما تزودنيش. وانا متعود عليك. مش حاسس ان انا ناس. قول لي هي ايه؟ مش المفروض قبل المباحث تقول لي فين الرخص، وما انا اقول لك مبلوله ومن الناس تضحك؟ صح ولا انت عايز تجيب لي شلل؟ بس ده انت اول جمله. معلش. بقالك ساعه بتصور حافظ السفاره بس. صح. يلا يا عم. ولا كل يا ابن المركب دي على جنب. تاني. خلص يا. انت ناسي اللي جاي؟ هات الرخص. لا خلاص الرخص خلاص. طب فين الوصل؟ ما فيش الوصل والله يا رخص واتبلت زي ما قال لك. تمام. واحنا الوصل مش معانا. ترم نفسك، هات عادش هزر معايا. ايوه ليه بقى؟ ما نهزرش معاك ليه؟ عشان انا من مباحث المايه يالا. مباحث ميه؟ ايوه يعني رتبتك ايه؟ ايه؟ رتبتك ايه؟ انا الكابوريا حلمي بحر. ما تهزرش معايا. انت مين؟ انا الكابوريا حلمي بحر. ده اخو حلمي بكر. ولا ايوه ثواني انت. احبسكوا. لا خلاص. ايوه يعني أيوة. انت خريج كليه ايه؟ انا عايز افهم. خريج كليه ثروه سمكيه. معروف جدا. انا عارف كل حاجه. انا عارف عليكوا كل حاجه. ماشي عشان ما اقولش هفتح الدنيا. لا خلاص يا باشا. عارف هو ايه الراجل ده؟ ده عارف ايه؟ يكون عارف ان انا بعت باكيتة البانجو لابوك اول امبارح. طب ما خلاص، ما انت بعت يا باشا، هو باع باكيت البنك حلوه ثانيه واحده. باكيتة بانجو اول امبارح. شكرا. العفو. شكرا. انت موقفنا ليه؟ واقفك عشان في مخالفات الرادار رصيدها يا حبيبي. مش عارف ولا ايه؟ مخالفات ايه؟ اقول لك بقى. اول حاجه ان انتوا ماشيين عكس اتجاه الميه. عكس اتجاه ايه يا عينيا؟ عكس اتجاه الميه يالا. صراصير احنا ماشيين. الميه كلها ماشيه اتجاه كده، وانت ماشي بالمركب عكس اتجاه الميه. مش في سمك ماشي؟ في سمك ماشي في الميه. هتدوسوه. ايه؟ في حيوانات ميه. ايه ده؟ تعالى يالا انت اهو. يلا. خلي بالكوا يالا. خلاص يا باشا. في مخالفة تانية. ايه؟ مفيش طفاية حريق في المركب ليه؟ ليه؟
طفايه حريق في البحر ليه؟ نفترض الميه ولعت هتعملوا ايه؟ مش بنأمنكم يالا انت وهو؟ مش بنأمنكم يا بهايم؟ احنا اسفين يا باشا. موجود هنا عشان راحتكم، عشان نأمنكم. انا عارف كل حاجه، وعزة جلالة الله ما في حاجه ما اعرفهاش. افضح الدنيا، افضح الدنيا باللي فيها. اعترفوا. ايه عارف هو ايه الراجل تاني؟ ده عارف ايه؟ معرفش. يكونش هو ده الراجل اللي ماسك عليا صور وانا بلبوس؟ ايوه شكرا. صور وهو بلبوس. سلطه زبادي معاك والنبي. ايه ده؟ انت بتاخد الاوردر. ترم نفسك، ثانيه واحده. ترم نفسك، انا مش جاي من تبعي. ترم نفسك. انت عايز مخالفات تاني؟ أيوة. معانا حشيش هنا تحت الدواسه. حشيش تحت أيوة. الدواسه. وفي خمره تحت خمره الدركسيون. تحت أيوة، أمال إيه؟ الدركسيون. وفي نسوان في الشنطه. بس لا ده 100 100 كده. تمام. ده انا قفلت المحضر وبقى فل. ده انا ما كنتش عارف حاجه، عرفتوني كل حاجه. دي فيها ترقيه دي. ده انا هبقى الجمبري. الحمد لله ان ربنا وقعني في 2 معتيه. احمدك يا رب. بس بقى مش احنا رقيناك، ممكن انت تخدمنا وتوصف لنا نروح قصر السلطان ازاي؟ العندي قبل العندي. ربنا يخليك. العندي قبل العندي. تروح فين؟ قصر السلطان. اقول لك بقى. سهله الوصفه. انت هتمشي في الميه هتلاقي بحر، ما تستغربش. اوعى تستغرب. ما تستغربنيش، لا، ما لا. تستغربنيش. هتفضل ماشي في البحر على طول على طول. تمام. هتلاقي ايه؟ في ميه كتير، ما اهو في ايه؟ هتفضل ماشي هتلاقي موجه، عدي الموجه الاولانيه، هتلاقي موجه ثانيه، عدي الموجه الثانيه، هتلاقي موجه كوميدي، اضحك واتبسط. اضحك وافرح. الفرحه يا ابني ما بتجيش مرتين، الفرحه ما بتجيش مرتين. ما علينا، كمل. بعد موجه كوميدي هتمشي على طول هتلاقي ميدان الشهيد ميكي ماوس. تمام. تقف دقيقة احداد احترام للشهيد، ما تتجننش على نفسك. هتكمل ما تستغربش خالص، ما تستغربش من الموضوع. كمل على طول على طول على طول. تمام. هتلاقي سلاحف النينجا على الجنب، ماشي مالكش دعوة بأي حاجة. هيدخلوك في مهمات وحوارات، هتنزل في بلعات. اوعى تستغرب، مالكش دعوة بأي حاجة خالص من اللي انا بقولها دي. اوعى تستغرب، اوعى تستغرب. هتكمل هتلاقي مايكل انجلو بيعزم عليك ببيتزا، اوعى تاكلها. مسمومة، اوعى والله مسمومة. كمل على طول، ما تخافش ما تخافش. كمل على طول ماشي هتلاقي سمكة قرش، ما تخافش عشان لعبة. كمل على طول. تمام. افضل ماشي هتلاقي حوت. وطي وطي. هتلاقي حوت ماشي. كمل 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 اخر الشارع ده خالص هتلاقيني واقف هناك. تسالني اقول لك العنوان الصح. انا ابن جزمه اللي سالت واحد معلق كابوريا على كتافه. المفروض احنا نعرف. نسال اي حد يا عم واحنا ماشيين وخلاص. بس خلاص هنتصرف. المهم عارف هنخش قصر السلطان ازاي؟ لا مش عارف. اقول لك انا بقى. يا ريت. اقول لك انا الصح. انت هتفضل برضو ايه في نفس طريقك، مالكش دعوه باللي انا قلته خالص. هتلاقي نفسك ماشي ماشي هتلاقي سمكه طلعت عليك كبيره ضخمه، ما تتخضش عادي، ما فيش اصلا سمك. وهتفضل ماشي ماشي هتلاقي السمكه ام سيف دي، هتلاقي سمكه ثانيه بسيف دي من السعوديه، مالكش دعوه بيها. كمل على طول على طول على طول. هتلاقي ايه؟ ميدان ثاني، ميدان الشهيد ايه؟ ميكي ماوس. لا ميدان الشهيد بطوط. ميكي ماوس مات. هتفضل مكمل مكمل هتلاقيني واقف هناك. تسالني اقول لك الحق والحقيقه. ما تحورش على نفسك، ما تستغربنيش. لا لا. اوعى تستغربني. اوعى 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 في ايه في ايه؟ اوعى اوعى. ايه في ايه؟ مش مستغربك انت، بس اهم حاجه تكون فاهم نفسك. احنا مش مستغربينك. بص ده شكله مجنون، احنا نسيبه يروح واحنا نتصرف. روح انت يا باشا، روح احنا هنتصرف. اروح ايه؟ ده انا تايه في البحر بقالي سنين. ده انا ما صدقت لقيت 2 معاتيه يوصفوا لي انا فين في الميه. انت عايز تروح؟ ايوه. انا اوصف لك اوصف لي بقى. انا اوصف لك. الوصفة بص. الصح. الوصفه الصح. بص اسمع مني. ماشي. هتمشي كده طوالي. تمام. طيب. هتلاقي نيل. ماشي. عدي النيل الاولاني. هتلاقي نيل تاني. عدي النيل التاني. أيوة. هتلاقي نيل دراما. آه. عيط واتقهر وازعل. ليه كده؟ وك... ليه كده؟ انا اوديك موجه كوميدي تضحك، توديني النايل دراما عيط. اشمعنى انا؟ في حاجات لازم نناقشها تعطيعيات في النص. ماشي. تمام؟ كمل على على طول. طول. على طول. تمام. هتلاقي مازنجر إيه زعلان. ده؟ تمام. يا متضايق لهوي. وطلع القبضتين المدمرتين فهو زعلان عيني. عشانهم قوي. تمام. وفي زعلان على فاتن عشان فاتن ماتت. يا لهوي. والله. تمام. كمل على كمل على طول. لف لف من عند مازنجر اسالني انا هقول لك انت فين بالظبط. انتوا من هنا بقى من الميه وعارفين كل حاجه. والله ما انا افتكرتكم غرب يعني والدنيا ليه كده. يا بيه الراجل بيهزر معاك عشان توصف لنا بجد بقى. خلصنا التهريج، خش على الجد. عايزين نروح قصر السلطان. قصر السلطان. اقول لك بقى الوصفه اللي بحقه وحقيقي مالكش دعوه باللي فات ده كله. ماشي. تمام. مالكش كل اللي فات ده ايه؟ اي كلام في اي حته. والله. ركز بقى في الصح. انت هتفضل ماشي على طول هتلاقي اول يمين، تخش اول يمين، في تاني شمال، في تالت يمين، في رابع يمين، في خامس شمال، في سادس يمين، في سابع يمين، في ثامن يمين، في تاسع شمال، في 10 يمين، في 11 يمين، في 12 يمين، في 13 شمال. 14 يمين و9 شمال. مبروك كسبت الجنيه الذهب. 1000 مبروك.